هنا بعد ما كملتها دخلت فيها الحجاب، حطيت لكم هكذايا باش تشوفوا المثال، حطيت فيها الملايه، la mallette. وهنا عندي قفة في السابق كنت نديرها حتى الكراكو تاعي نحطو داخل فيها. هنا حطيت جبه خفيفة، حطيت لكم فقط الموديل باش تشوفوا كيفاش تجيكم في الاخير هاد القفه. وكاينه قفة اللي تجي مثلثة، ترفد لك حتى الصباط، ال pochette، اي حاجة. هذه مليحة للمناسبات، الاعراس والافراح، ولا حتى المناسبات تاع تكوني ضيافة ولا في الاعياد. ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو، وسمحوا لي لا طولت عليكم في هذا الفيديو. اي سؤال، اي استفسار نجيب عليه في التعليقات. نتلاقاو في افكار اخرى، وإلا عندكم افكار حبيتوا تصنعوها، تطلبوها مني، حطوها في التعليقات، حطوها لي في التعليقات، وان شاء الله نعطيكم الطرق ونطبقها لكم في فيديوهات اخرى ان شاء الله. سلام.